البنات بارطاجيو هذا الفيديو باش يعم الفائده، بارطاجيوه. البنات اللي كتقليو الفلفله الصينه بارطاجيو هذا الفيديو يوصل لمجموعة الاخوات وتابعوا الفيديو معايا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا وسهلا ومرحبا بكم الاخوات والاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم واحد الفيديو بسيط وانما فيديو مهم جدا. استسمح السيدات اللي كيقليو الفلفله صاينه هكايا، غير كتغسلوها تمسحوها وكتقليوها صاينه، خطا. سمعتوني؟ خطا. اجيو تشوفوها نتوما، حيت انا من الناس اللي ما تيقليوش الفلفله مجموعة، ديما كنفكها على جوج. شوفوا شنو غنلقى فيها. شفتوها؟ شفتوا اشنو كيحبوا هنايا؟ شفتوها؟ ها هي قداش هي، ها هي فيها 3 سنتيم تقريبا. عرفتوا شنو هي؟ دوده. حاولوا البنات اللي بغات تقلي الفلفله تغسلها تمسحها من الماء. نقسم حتى هذه نشوف ربما غنلقى فيها حتى هي. لا هذه نقية، تقدروا تخليو ليها هاد الزريعه ديالها، قليوها بالزريعه ديالها، ومني طيب راه غادي نتزولوها، تقدروا تزولوها قبل ما طيب. المهم ما تطيحوش في الغلط اللي كيطيحوا فيه شحال ديال الاخوات كيقليوها مجموعة. غنحط لكم هذه في الطبسيل ومن بعد غنغسل الطبسيل مزيان. ما تناقضونيش تقولوا راه حاطه دوده في الطبسيل، دوداتون. او شداتني التبوريشه. ها هي ما نحطهاش في الطبسيل، نتمنى تبان لكم. ها هي. اوه بنت الحرام لاصقه، شفتوها؟ ما بغاتش اخوتي تخرج، نديرها لكم هنا تبان، ما بغاتش تخرج، كتلعب معايا. المهم صافي، انا راه الشير كيخلعني الصراحة. المهم نتمنى ما تطيحوش في هذا الخطا يا بنات. غسلوا الفلفله ومسحوها وقليوها. دابا هادشي كلشي غادي يتلاح. حتى هادي عفت صافي، عفت الفلفله، ما نكذبش عليكم والله الا عفتها، ما غنرجع لماكلتها على شحال. ونتمنى الفيديو تستافدوا منه وبارطاجيو الفيديو باش يمشي عند البنات بزاف، باش يديروا attention من هذه الخدمة. والى اللقاء في فيديو قادم.